عاد الحين اصبر عاد اصبر. هذا سبيطي من بحر البديع. عشان الدوسري ما شاء الله صايده مع النوخذه محمود اسماعيل. ناخذ صورة عليه قبل لا هذه ما يبين. ما يبين بعد ولا يبين ظلام. زين وشنو صيدكم بعد؟ بعد شعري شعريه والهامور والبالون. والبيض طلع. بس ما يحتاج كثر شيء. الثلاج الثاني وين يا ابو عبد الله؟ ها لا ما يبين ظلام. شفت الجباب انت؟ لا لا وين الجباب؟ صيدهم بعد جباب ما شاء الله. ما له وين التاج؟ الجباب ما شاء الله. وين ما 9 كيلو. هذه الجباب ورا بعض ضربات. ظلام. توني مريح.